Actualité estudiantine. Actualité estudiantine، شحال يا جماعة الجمعة هذه؟ L'actualité الاولى اللي باش نحكيو عليها عزيز اللي هي Seed to Succeed، هي حكينا عليها، حكينا على ال partie الاولى نتاعها جمعتين التالي. في ال partie الاولى هي شنو؟ ربحوا زوز étudiant ات زوز formation ات اللي هما يسويو اكثر من 2 ملايين. Donc les étudiants اللي ربحوا حضروا على ال formation نتاعهم وكل شيء. توا اللي نجيو لل partie الاخرى نتاع l'événement نتاعنا اللي هي باش تصير le 11 جوان في ال forum Lac 2. في ال partie هذه اللي باش في l'événement هذه اللي باش نحكيو عليه، donc باش يصير conférence يحكيو les étudiants هذوما على l'expérience نتاعهم على ال formation وكل شيء. وزاد فما معناها question اللي هي كان كنت تحب تتعلم وتربح فلوس وانت في الدار بتليفونك ولا بال PC نتاعك، donc زاد باش يجاوبوا عليها. فما des surprises اخرين وكل شيء. Donc ما عليك كان باش تمشي تعمر ال formulaire الموجود في ال page Facebook تاع Rotaract Club ISG Tunis وتحضر le 11 جوان. Le 11 جوان، باهي برشا. هذا شنو يستنى فيكم مع Rotaract Club ISG Tunis، Seed to Succeed. نتبعوا نحن عزيز في Seed to Succeed من اللي بدا من ال présélection اللي وصلوا ربحوا، و la question elle est très intéressante: كيفاش تنجم تعمل فلوس من داركم؟ باش يجاوبونا عليها Rotaract Club ISG تونس في l'événement هذا. باهي برشا. ما بعد شنو عندنا يخرج؟ L'événement الثاني هو c'est un événement en ligne، donc اسمه Tunisie intelligence artificielle en santé. Donc باش يصير في ال plateforme اللي هو webinaire اللي هي juste كيما meeting كيما Zoom. Donc ما عليك باش تعمل formulaire bien sûr باش تدخل. L'événement هذا هو على شنو؟ على l'intelligence artificielle في ال domaine تاع santé. Donc باش يكونوا حاضرين برشا des médecins معناها في ال tunisien، نجم نسميهم دكتور فاطمة قليل، دكتور علي قرمازي، دكتور رياض شاكر، دكتور رؤوف حجي، ودكتور يوسف زياد الهاشمي. Donc les médecins هذوما شنو على شنو باش يجاوبوا؟ باش يجاوبوا على comment profiter de cette intelligence artificielle dans notre système de santé en Tunisie. Comment développer le secteur de la santé en Tunisie grâce à cette intelligence artificielle. واضح، باهي برشا كي ندخلوا اليوم l'intelligence artificielle. تعرفني عزيز مع l'intelligence. مغروم غازي، مغروم ب l'intelligence artificielle. تدخلوا l'événement هذا باش تلقاو le lien اللي باش تعمروا ال formulaire. Donc l'événement باش يصير le 10 جوان كما قلت en ligne 10 نتاع الصباح، اما لازمك تعمر ال formulaire. ال formulaire لازم يتعمروا، نلقاو نتصور على ال page ولا على l'événement؟ على l'événement، page l'événement اللي هو اسمه Tunisie intelligence artificielle en santé. باهي برشا. هذا شنو زاد يستنى في les étudiants نتاعنا الجمعة هذه؟ اش عندنا يا اخي؟ باردو to Business اللي هو événement عملته AIESEC في هذه l'édition تاع AIESEC باردو. Donc هذا l'événement هذا l'édition الثانية نتاعو واللي يعملوا فيه معناها ي inviter و فيه ويتلموا فيه des jeunes étudiants و des startups و des experts في l'écosystème entrepreneurial. هذه l'édition الثانية كما قلت باش يصير le 17 جوان في ال Golden Events Lac 1. L'event هذا معناها باش يخلق فيه événement معناها environnement d'apprentissage و partage، باش يصير معناها networking، فما échange d'idées و de données وكل شيء اللي ينفع les étudiants برشا وينفع les startups وينفع les experts كيف كيف. واضح، للناس كيف كيف اللي تحب تمشي يلقاو كل التفاصيل. ثم formulaire ولا directement يمشي؟ فما formulaire زاد كيف كيف تلقاه في ال page نتاع l'AIESEC باردو، AIESEC Tunisie باردو. Tunisie باردو، تلقاو هوكا كل المعلومات. L'événement اللي باش نحكيو عليه الاخراني اللي bon مش الاخراني سامحني، Que sera l'entreprise de demain اللي هو l'événement هذايا. Donc عملت له Rotary Club واللي هو باش يصير le 8 جوان 18 في ال Lac 1. باش يكون حاضر نزار. Donc هذا l'événement Que sera l'entreprise de demain مع ال Rotary Club تونس مدينه. الحاجة الباهيه اللي نلقاو l'associatif ساعات يخدموا هكا l'associatif، لكن زيد فرد وقت نحكيو entrepreneuriat، نحكيو monde professionnel زاد. Pour la bonne cause. Pour la bonne cause. يعجبني معناها انا les événements هذوما. ال date نتاعو le 08 06 2023 à partir de 16h، lieu في les berges du Lac. وشكرا بالحق ال Rotary Club تونس مدينة على les événements اللي كيما هكا. Exactement، événement هذا donc 8 جوان كيف كيف الناس تنجم تشارك فيه، وكيما قلت غازي مهم برشا pour la bonne cause، en même temps كنتعلموا حاجات جدد لكن زيد نعرفوا اللي ديما pour la bonne action. نكمل لك انا l'événement الاخراني عزيز، l'événement الاخراني Beach Clean Up هذايا proposé par Rotaract Espima. La date c'est le 04 06 2023 من 4 نتاع العشية حتى تكشي ل6، باش ينظموا البحورات في سيدي بوسعيد. هذا c'est un genre de team building لل club بيدو، معناها هما مع بعضهم وقاعدين يربحوا فينا نحن التوانسة الكل انهم ينظفونا البحورات، نخدموا على السياحه. ومحلاهم les étudiants كي يبداو يخدموا pour les bonnes causes كيما هكا بالضبط. Exactement، هذا كيف كيف pour la bonne cause. والحاجة الباهيه نعرفوا الصيف قرب، وهذه فرصة باش نبداو احنا بيدنا ننظفوا plutôt عفوا البحورات نتاعنا. و Rotaract Espima هما اللي نظموا l'événement هذا Beach Clean Up، لكن زيد نتصور دعوه مفتوحة للناس الكل. الناس الكل اللي نجم يمشي اللي هو قريب من سيدي بوسعيد نجم يمشي باش يلقى كل شيء متوفر، معناها اللي. Les matériels اللي باش يستحقوا كل شيء راهو كل شيء موجود. Donc juste كانك انت تنجم تمشي بالرسمي، حاجة تعاون على الاخر في سيدي بوسعيد، معناها بحر سيدي بوسعيد تلقاهم موجودين غادي و Voilà، هكا au moins pour la bonne cause كيما قلنا، و surtout انك تمشي حتى نص ساعة ساعة مع الاصحاب. تصور ينجم يكون الطقس باهي، تمشي غاديكا، tu profites وتلقى روحك au moins عملت حاجة باهيه وعاونت بلادك. صحيح، ان شاء الله تتعمم العقلية هذه كلها في البلاد، انك تنظف بلادك، تعاون كذا، et en contrepartie تعمل networking غاديك راهو عزيز، معناها تتعرف على ناس جدد، على club جديد، على عباد محلاهم على الاخر، pour la bonne cause ديما نقولوا، et merci beaucoup ال mouvement Rotaract الكل. Exactement. Donc للناس بالك اللي يسمعوا فينا، اللي تو في الثنيه، بالك ماكمش بعاد على سيدي بوسعيد، اليوم من 4 لل6 هو بدا l'événement، لكن ما يصيرش عندكم ل6، حتى على نص ساعة مش مشكله، ونتصور هما يزيدوا يطولوا حتى يقعدوا بعد. Donc امشيو، الطقس هكا مش خايب، ثم شوية مطر لكن لاباس، نجموا هكا تمشيو، طقس باهي entre amis ولا حتى مع العائله، كانكم ماكمش بعاد تنجموا تمشيو. هذا donc جديد اللي عندنا الجمعة هذه، تبارك الله beaucoup d'événements. جديد اللي عندنا نحوصل لك في ساعه نلقاو من ال sensibilisation، نلقاو من l'IA في ال domaine نتاع ال santé، نلقاو الخدمة نتاع ال networking، نلقاو l'entrepreneuriat، متنوعين les étudiants، les événements موجودين الكلهم، et à vous de choisir l'événement اللي حاجتكم بيه. Exactement، انتوما وشنو تحبوا. en tous les cas هذا الجديد اللي يستنى في les étudiants، في الناس الكل بصفة عامة الجمعة هذه. شكرا لك حافظ، شكرا لك غازي. مازلنا احنا مواصلين، نمشيو من l'actualité estudiantine l'actualité معينه، تبع un étudiant باش يحكي لنا على ال parcours نتاعو، هذا الكل في فقرتنا Success Student.